अल्लाह ताला के 99 नाम। अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु अर्रहमान अर्रहीम अल-मलिक अल-कुद्दूस अस्सलाम अल-मुअमिन अल-मुहैमिन अल-अज़ीज़ अल-जब्बार अल-मुतकब्बिर अल-खालिक अल-बारि المصور الغفار القهار الوهاب الرازق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الواسع الكريم الرقيب المجيب الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور جل جلاله